جماعة، ترى هذا يرقص انا ما اعرفه، بس هذا اكيد من قرايب العروس. اي نعم، لان انا خال العريس، لو من قرايبي بالتاكيد كان عرفته. طيب خلي اسالك. الله يساعدك. هلا هلا. واللي انت اخو العروس؟ لا عمي لا. ابن عمها؟ لا عمري لا. ابن خالها؟ لا حبي لا. لا عاد اكيد واحد من قرايبها. لا يابا لازم عني دول. يا جماعة هذا يرقص راح يوقف المخي. باوع عبالك يرقص بعرس امه. بس هذه انا ما اعرفه لانه انا خال العروس، فاذا من قرايبنا لازم اعرفه، بس يمكن من قرايب العريس. الاسئلة احسن. يا جماعة صدق الهجي. السؤال من انت اخو العريس؟ لا يعني لا. ابن عمه؟ لا عمري لا. ابن خاله؟ لا يا بلا. قرايبه؟ لا عيني لا. ادق على راسي. دق عيني شو؟ ابو حسوني اشو صافن وتحكي ويا نفسك؟ والله ابو عليوي هذا بده يرقص، باوع يختار من راسه الشعب. انا عبالي قرايبكم طلع مو قرايبكم، لو واحد قلبي. ابو حسوني. نعم. كان قلبك لوعوه، قلبه بعطابه شو. انت ليش؟ يابا مو انا ما عبالي من قرايبكم وطلع مو من قرايبكم. خلف الله. اي نعم، احسن كل شيء. نعم. وقف العريس ونسيله. اقل عن اشتري. يلا. تعال جاي يا اخوي. وين رايح؟ فيك؟ وين خليني اسالك. اخوي الله يساعدك على التعب، ما قصرت، جهودك مشكورة. اقول لك اشو انت لا قرايب العروس ولا قرايب العريس. إيه؟ شنو سبب السؤالين؟ لا بس نشوفك فرحان ومتحمس اكثر من اللازم. بس شو وقت راح تثبت حتى نسالك؟ اثبت. شنو القصة وانت منين؟ يعني مصرين لازم تعرفون؟ ايه لازم نعرف. بس وقف، خلينا اوقف تعرف وياك. ايوه اخويا لما تحكي ويا واحد مثلي إيه؟ احكي بلطف. إيه؟ يعني شو يريدك؟ يا بشير قالوا يا وقف وقف، احكي لنا شنو القصة وانت منين؟ يا جماعة. نعم. إيه؟ اني ابن عم الخياط، الخيط بدله العرس. شلون هذا شلون؟ هو الخياط ما معزوم، الدور.